آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. I believe in Allah as He is, with all His names and attributes, and I accept all His commands. I accept verbally and endorse this truth from core of my heart.